أحيانا ممكن يضيق صدرك بسبب كلام الناس عنك، فلان قال عني وفلان وفلان وفلان، وممكن تحزن وتشيل هم. عشان كذا تحتاج انك تروح الواحد عشان يرأف على قلبك ويواسيك عشان تطمن، صح ولا لا؟ طيب تخيل ان الله سبحانه وتعالى هو اللي يواسيك ويقول لك ولقد نعلم انك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. خلاص انتهى، هذا هو العلاج. الله سبحانه وتعالى هو اللي يدري وش اللي في صدرك، يدري انه صدرك ضايق وراح يساعدك. ترى الانسان ما هو في حاجة انه يشرح حزنه لأحد، يكفيك ان الله سبحانه وتعالى هو اللي يعلم. حط في بالك بأن صدرك هذا سيعود وينشرح. قال تعالى ألم نشرح لك صدرك. ترى كربك ومشكلتك ما هي نهاية العالم مهما كانت المشكلات. عشان كذا ما عليك من كلام الناس أبدا، وتذكر بأن الله معك دائما وأبدا.